السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نخدمو تي دي ان ديال الشيمي اورغانيك جينيرال بارتي ديال نومونكلاتور بالنسبة للناس ديال عين الشوق. في اللايف اللي قبل كنت خدمت تي دي ان اللي فيه امثلة من لا فاكولتي ديال بن مسيك. اليوم ان شاء الله غادي نركزو على السيريا الاولى ديال عين الشوق. غنبداو باول كومبوزي اللي هو هذا نسميه كومبوزي ا. بروميير اكزرسيس اللي كاين عندنا في التدريب الاول ديال نومونكلاتور اللي قالك دوني لي نورم سيستيماتيك دي كومبوزي سويهم. بالنسبه لهاد لي كومبوزي اللي عندي غادي نحدد ليهم الاسماء ديالهم، يعني التسميه ديالهم. اول حاجه غادي نبداو بها ملي كنبغي نحدد الاسم ديال واحد المركب كنمشي كنحدد الشين برينسيپال، من بعد كنيميروطي ديك لا شين برينسيپال اللي حددت، يعني كنمشي كنرقمها كنعطي لي زانديس لدوك الجذور ولا دوك لي فونكسيون ولا دوك لي زانساتوراسيون اللي غادي يكونوا عندي في ديك السلسله اللي حددت. اول حاجه غادي نخدموا بلي ريغل جينيرال بالنسبه للنومونكلاتور اللي كيقول لي اول حاجه غادي تبدا بها غادي تاخذ السلسله الرئيسيه تمشي تحددها، يعني غادي تاخذ لا شين برينسيپال اللي فيها اكبر عدد ديال لي غروبمون فونكسيونيل. اغلبيه مازال ما كيعرفش شنو هما لي غروبمون فونكسيون، ما فيها باس نذكروا بهم. يعني بالنسبه لي غروبمون فونكسيونيل اللي كنا خدمنا راه هاد لي غروبمون فونكسيون كل واحد لحت فيه فيديو وضحت فيه، يعني خدمت مثلا لاسيد كاربوكسيليك وريتكم كيفاش كيتخدم ملي كيكون في شين لينيير و شين سيكليك وملي كيكون عباره عن بريفيكس يعني عباره عن جذر، وكذلك مثال بالنسبه للاستر ولي فونكسيون كاملين. عندي هادو رتبتهم لكم بالترتيب، يعني الاول في الكلاسمون هو لاسيد كاربوكسيليك، من بعد تابعوا الاستر اللي هو سي او ار، بالنسبه للاسيد راه هو سي او 2 اش، من بعد هالوجين داسيل اللي هو سي او اكس. هاد اكس كتمثل ليا شنو هي اكس؟ اكس راه هما لي هالوجين اللي هما بي ار واليود فليورو كلورو الى اخره، هما اللي كيكونوا هنا. هادو هما الهالوجين كنت دويت عليها في الفيديو ديال الهالوجين داسيل، هما هذا هو اكس دونك كيتسمى هالوجينير داسيل. واخا من بعد كاين لاميد اللي هو سي او ان اش 2، كاين نيتريل اللي هو سي ان، وكاين لادليد اللي هو سي او اش، كاين السيتون اللي هو سي او ار، كاين الكول اللي هو او اش، وكاين لامين اللي هو ان اش 2 وايثر دوكسيد. بالنسبه لهاد ايثر دوكسيد بالنسبه لهاد ايثر دوكسيد ديما كيكون جذر، يعني ديما غادي يكون سيبستيتيوم، عمره ما غادي يكون في الفونكسيون برينسيپال، والترتيب ديالهم هو هذا. يعني كاين لاسيد كاربوكسيليك اللي هو سي او 2 اش حتى لامين، متفقين؟ هذا هو التركيب ديال لي فونكسيون. علاش كنكتبهم بهذا الكلاسمون هذا؟ حيت كيكونوا مثلا بعض الامثله اللي كتلقى فيها بزاف ديال لي غروبمون فونكسيونيل كاينين في نفس الكومبوزي، وحنا في القواعد ديال النومونكلاتور خاص لا شين برينسيپال يكون فيها فونكسيون واحد، يعني غروبمون فونكسيونيل واحد هو اللي يكون في الفونكسيون برينسيپال. مثلا ملي كيتلاقى لك لاسيد مع الاستر مع الهالوجينير داسيل مع لاميد، شكون هو الاول في الكلاسمون؟ هو لاسيد كاربوكسيليك، دونك هو اللي غادي يكون فونكسيون برينسيپال. هذا غادي يكون غيلعب الدور ديال السبستيتيون حتى هادو اللي معاه. الاول اللي غادي يكون في الكلاسمون هو اللي كيكون في الشين برينسيپال، اما المباقي كلهم كيكونوا عباره عن جذور. واخا باش ما نسبقوش الاحداث نكملوا التسميه ديال هذا المركب. هذا نعاودو من الاول، قلنا لي غروبمون فونكسيونيل هضرنا عليهم. دونك في هذا المثال اللي كنحدد ليه الشين برينسيپال ديالو ما عنديش الغروبمون فونكسيونيل، دونك ما غنهضرش على هذا الشرط هذا. غنمشي للثاني، خذ لا شين برينسيپال اللي فيها الماكسيموم دان ساتوراسيون اللي هي ليزون دوبل و ليزون تريبل. في هذا المثال ما عندي لا ليزون دوبل وما عندي لا ليزون تريبل، دونك حتى هذا الشرط ما غنهضرش عليه. نمشي للثالث، شنو كيقول لي؟ خذ لا شين برينسيپال اللي فيها اكبر عدد ولا الماكسيموم داتوم د كربون، يعني لاشين اللي فيها اكبر عدد ديال الذرات ديال الكربون. واخا هادي عندي، دونك غنمشي غادي نحدد السلسله الرئيسيه اللي فيها اكبر عدد ديال الذرات ديال الكربون. تبع معايا، عندي هنا واحد جوج، هنا عندي غير ثلاثة، دونك غنكمل الطريق من هنا. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، هاد الطريق فيها ستة. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود، و حتى هادي تمنية تسعود. دونك سواء خديتي هادي ولا خديتي هادي راه بجوجهم كيتشابهوا. شحال فيهم؟ فيهم 9 ديال لي كربون. مزيان، نرجع عاوتاني نعاود نكمل الحساب. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود، دونك عندي هادي فيها 9 وهادي حتى هي فيها 9. مزيان، وتبع معايا دابا هاد الشرط اللي هو 3. هاد الشرط 3 عطاني جوج ديال الاختيارات. عطاني هاد اللي غنلون مثلا، هاد الشين اللي غنلون بالصفر عطاه لي فيها 9 ديال لي كربون. هاهي شتي فيها 9 ديال لي كربون، دونك غنجي هنايا هادي فيها 9 ديال لي كربون. مزيان،
وهذه اللي غنلون بالليموني حتى هي فيها 9 ديال لي كربون. متفقين؟ واخا دونك هذه فيها 9 والاخرى فيها 9. فهاد الحاله هذه عطاتني جوج ديال الاختيارات، مادام عطاتني وحده فيها 9 ديال الكربون والثانيه حتى هي فيها 9 ديال لي كربون، لاش غادي نمشي للشرط الثالث. فيما كتلقى جوج ديال الاختيارات اللي كيكونوا فحال كتمشي للشرط اللي من وراه، خاص تلقى اختيار واحد هو اللي كيحل لك هذا الاشكال هذا. تبع معايا رابع اختيار شنو كيقول لي، خذ ولا رابع شرط شنو كيقول لي، خذ لا شين برينسيپال اللي فيها اكبر عدد الماكسيموم دي سيبستيسيون. تبع معايا هذه اللي بالصفر شحال فيها من سيبستيسيون، فيها 1 2 3، فيها 3 ديال لي سيبستيسيون. متفقين؟ هذه اللي بالليموني شحال فيها من سيبستيسيون، 1 2 3 4، دونك فيها 4 ديال لي سيبستيسيون. دونك هذه فيها 3 وهذه فيها 4. والشرط الرابع شنو كيقول لي، خاصك تاخذ لاشين اللي فيها اكبر عدد ديال لي سيبستيسيون، دونك هذه اللي في الصفر غادي تلغى. دونك هذه هي الشين برينسيپال. هاي متفقين؟ واخا دابا غادي نمشي شنو غادي ندير، حددت الشين برينسيپال. دابا غادي نيميروطي لا شين برينسيپال يعني لانديس لو بلي با على فونكسيون برينسيپال. ما عنديش لا فونكسيون برينسيپال يعني لي جروبون فونكسيونيل ما عنديش. ليزون مولتيبل اللي هي الدوبل و تريبل ما عنديش، دونك حتى هي ما غنهضرش عليها هنايا. ليزون دوبل ما عنديش، دونك حتى هي ما غنهضرش عليها. لانديس لو بلي با و سبستيتيون يعني غتمشي تعطي الحد الادنى بالنسبه للجذور. وتبع معايا دابا هنايا غنبدا الترقيم يا اما من اليمين ولا من اليسار. لاحظ الا بديت الترقيم من اليمين غياخد لي هاد السبستيتيون واحد سمح لي، لا غياخد جوج، 1 2، دونك غياخد جوج، سمحوا لي جوج. هيا 1 2 3 4، دونك عندي جوج وعندي 4، 5 6 7 8، دونك عندي 7 وعندي 8، عندي جوج و4 و7 و8. الا بديت من اليسار اغوش هانتا عندي 1 2، عندي جوج وعندي 3، عندي 3 صافي. لاحظ الا جيت نقارن غير ما بين هذا وهذا، هنا شنو عندي جوج، حتى هنا عندي جوج، حتى لحد الان ما كاينش اشكال. هنا لاحظ شنو عندي، هنا عندي 3 وهنا شنو عندي 4. وهنا شنو كتقول لي القاعده، لانديس لو بلي با و سيبستيسيون. دونك هاد الطريقه هادي غادي نلغيها والترقيم غادي يكون من هاد الجهه. دونك غيكون عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. غير كتلقى واحد صغر من الاخر ما كتبقاش تكمل، صافي غير الاول صغر من الاخر كتحبس. راه عارف بلي راه الطريقه غادي تكون من هنا، حيت شنو كتقول لي القاعده، راه لانديس لو بلي با و سيبستيسيون خاص غير السيبستيسيون يجي فيه اصغر انديس من هاد الطريق والطريق الاخرى فيها لانديس كبير، دونك كتاخذ ديك الطريق اللي فيها لانديس صغير. راه هي حيت القاعده كتقول لي خاص داك الجدر خاصو ياخذ اصغر حد. متفقين؟ ما كنتسوقش اللي غادي يجي من ورا، ديما كنتسوق كنشوف واحد بواحد، يعني اللي سابق عاد باش كندوز للاخر. مادام هذا اللي سابق راه جا فيه لانديس صغير وهنايا لانديس كبير، غناخذ هاد الطريق اللي فيها لانديس صغير. دابا شنو غادي نمشي غادي ندير، غادي نحط الاسم ديال هذا المركب. حددت لا شين برينسيپال وحددت لي زانديز ديال لي سيبستيسيون ديال الشين. دابا شنو غادي نمشي غادي ندير، غندير واحد الطابلو بحال هكا هو اللي كيسهل لي الماموريه، وغادي نسمي هذا المركب هذا. تبع معايا هنا غادي نحط لي سيبستيسيون، وهنا غادي نحط النومبر تاع طوم ديال الكربون. متفقين؟ واخا شحال عندي من كربون، انا هنا عندي 9 ديال لي كربون. عندي غير ليزون سامبل، دونك الكان غادي تبقى ديك ان خدام انا في الاركان، ما عندي لا دوبل تريبل، دونك ان غادي تبقى. شكون هو اللي فيه 9 ديال الكربون في النومونكلاتور؟ لي زالكان اللي فيهم 9 ديال لي كربون شناهو هو نونان. متفقين؟ هانتا هاد نون راه كتعني اش، هادي راه هي لونيتي ستركتورال فوندامونتال. متفقين؟ وهاد ان نسبة لاش، هذا راه هو اش السيفيكس ديال الالكان. متفقين؟ حيت خدامين في الالكان داكشي علاش دايرين ان. كون كانت عندي دوبل ليزون هنا هذا غادي يتلغى، ولكن في هذه الحاله ما عندي لا دوبل لا تريبل، دونك هذا غادي يبقى. تبع معايا بالنسبه لي سيبستيسيون عندي 4. عندي هذا شنو سميتو، هذا شحال فيه من الكربون، فيه كربون 1، وهذا فيه 2 ديال لي كربون، وهذا حتى هو فيه 2 ديال لي كربون، وهذا فيه كربون 1. هادو اللي فيهم كربون 1 شنو كيتسموا ميثيل. دونك عندي ميثيل شحال خاد 2 وخاد 8، دونك عندي 2.8. شحال من ميثيل عندي 2. شنو قلنا ملي كيكونوا عندي 2 ديال لي سيبستيسيون شنو كندير دي سيبستيسيون. دونك غنجي هنا وغادي نكتب دي ميثيل. مزيان نرجع عاوتاني هاد لي سيبستيسيون الاخر شحال خاد، الايثيل خاد 3 وخاد 6، دونك غادي تكون عندي 3.6 دي اش دي ايثيل.
مزيان. لحد الان حددت لي سيبستيسيون ديال هذا المركب، وحددت الاسم ولا لا شين برينسيبال اللي عندي. ها هي الشين برينسيبال هي نونان، ولي سيبستيسيون هما هادو. دابا شنو خاصني نمشي ندير؟ غنكتب الاسم ديال هذا المركب. شنو هي لاستيس باش كنخدم ملي كنبغي نحط الاسم ديال واحد المركب؟ كنحط لي نيميروطاسيون ديالاش ديال دوك لي سيبستيسيون اللي عندي، من بعد كنتبعهم لي سيبستيسيون، ولكن هاد لي سيبستيسيون اللي عندي كنكلاسيهم على حساب الاوردر الالفابيتيك ديالهم. عاد باش كنحط لونيتي ستركتورال فوندامونتال، عاد باش كنحط السيفيكس اللي عندي. متفقين؟ هادو بجوجهم راه هما الشين برينسيبال. واخا وتبع معايا هنايا مزيان. هادشي اللي قلت هنا نطبقو على هادشي اللي كاين عندي هنايا. عندي جوج ديال لي سيبستيسيون هنايا. عندي هاد دي شنو قلنا هاد اللاواحق ما كيدخلوش في الكلاسمون، يعني ما كيدخلوش في الكلاسمون اللي كنبغي نحط لي سيبستيسيون، ما كيدخلوش في النومونكلاتور في الكلاسمون ديالو. يعني دي سيبستيسيون اللي غنبغي نكلاسيهم هاد دي و تري و تيترا الى اخره ما كيتخادوش بعين الاعتبار. غناخد هاد الكومبوزي هذا. شنو غادي ندير؟ غادي ندير عندي دي، عندي هذا شو سميتو ميتيل وهذا ايتيل، و سابقه ام في الاوردر الفابيتيك. دونك هذا هو اللي غادي يكون الاول في التسميه. غادي تكون عندي هي 3.6. الحرف الاول كيكون ماجيسكيل. ها هي دي ايتيل. متفقين؟ وندير تيري ونكتب 2.8 دي الحرف الاول بوحدو اللي كيكون ماجيسكيل دي ميتيل. شنو هي الفونكسيون؟ شنو هي لونيتي ستركتورال فوندامونتال؟ هي نون. دونك او سيفيكس هي ان. دونك نونان. هذا هو الاسم ديال هذا المركب دي ايتيل 2.8 دي ميتيل نونان. هذا هو الاسم ديال الكومبوزي ا. دابا غادي ندوزو لكومبوزي اخر اللي هو الكومبوزي بي، ونعطيوه الاسم ديالو، ونخدمو بنفس القواعد ديال النومونكلاتور اللي هما هادو، نطبقو نفس الحاجه. يعني هاد القواعد اللي حطيت هنا ولا غادي تخرج بهم اي اسم ديال اي مركب كيف ما كان. CH2 هنا عندي CH3. مزيان. تبع معايا هنايا شنو غادي ندير. هذا هو الكومبوزي بي. الا بغيت نعطي الاسم ديال هذا المركب شنو خصني نمشي ندير؟ اول حاجه غادي نحدد السلسله الرئيسيه، يعني لا شين برينسيبال اللي فيها اكبر عدد ديال لي غروبمون فونكسيونيل ما عنديش، لا شين برينسيبال اللي فيها اكبر عدد ديال لي زانساتوراسيون. ها هي السلسله اللي فيها اكبر عدد ديال لي زانساتوراسيون اللي هما الدوبل والتريبل. دونك هذه هي السلسله الرئيسيه. لحد الان حددت السلسله الرئيسيه حيت فيها هاد السلسله لا شين هذه هي اللي فيها اكبر عدد ديال لي دوبلي. متفقين؟ يعني لي زانساتوراسيون. دونك هذه هي الشين برينسيبال. من بعد ما حددت الشين برينسيبال كنحبس بلا ما نكمل القواعد الاخرين. اي فوا كتلقى واحد الشرط حدد لك الشين برينسيبال كتحبس. دابا غنمشي هنا نيميروطي لا شين برينسيبال. غنعطي لانديس لو بليبا لا فونكسيون برينسيبال ما عنديش. ليزون مولتيبل اللي هي دوبل و تريبل هنا خاصها تاخذ اصغر انديس. هنا عندي ليزون دوبل دونك هي علاش غادي نهضر. لا ليزون دوبل خاصها تاخذ اصغر انديس. وتبع معايا هنا الا بديت من هنا ليزون مولتيبل تكون عندك الدوبل و تريبل، اما هنا عندك غير الدوبل دونك غادي تدوي على ليزون دوبل خاصها تاخذ اصغر حد. تبع معايا الا بديت الترقيم من هنا الدوبل شحال غادي تاخذ؟ 1 2 3 4 5. دونك خدت 1 وخدت 3 خدت 1 و3. الا بديت الترقيم من هاد الجهه هادي شحال غادي تاخذ؟ 1 و 2. وانا القاعده شنو كتقول لي؟ يعني غادي يجي فيها 2 والقاعده شنو كتقول لي؟ خاص هاد الدوبليز وخاصها تاخذ اصغر انديس. دونك الا بديت من هاد البلاصه هادي راه الدوبل غادي تاخذ 1 غتاخذ اصغر حد. دونك الترقيم غادي يكون من هاد الجهه. هذا هو النيميروطاسيون ديال هاد الكومبوزي هذا. وتبع معايا هنا شنو غادي ندير. من بعد غادي نمشي غنحط الاسم ديال هذا المركب هذا. ما عندي لا سيبستيسيون لا والو، دونك ديريكت غادي نجي غنحط الاسم ديال هذا المركب هذا اللي هو شحال فيه من كربون؟ فيه 5. شنو هو اللي فيه 5؟ هو البنتان. وانا في هذه الحاله عندي الدوبل دونك ديك ان كنلغيها غنكتب بنت حرف الاول كيكون ماجيسكيل. رد البال غندير تيري شحال ديال لي دوبلي عندي؟ 2. شحال النيميروطاسيون ديالهم؟ 1 و3. دونك غادي ندير 1.3 وندير تيري وندير ديان. متفقين؟ واخا رد البال شحال عندي من دوبلي؟ عندي 2 ديال لي دوبلي. فيما تكون عندك دي ولا تري ولا تيترا كتجي هنا كتزيد كدير بانتا. متفقين؟ ولا الا كان عموم ديما فيما تكون عندك دي تجي هذاك لونيتي ستركتورال فوندامونتال اللي كتكون عندك هنا كتجي كتزيد حداها فيما تكون عندك دي ولا تري ولا تيترا. ولكن كون كانت عندي غا دوبلي وحده ما غاديش نكتب هذا. متفقين؟
ولكن مادام عندي جوج ديال لي دوبلي كنزيد ديكا. دابا غادي ندوزو لاكزومبل اخر بالنسبه للتي دي ان، يعني غادي ندوزو ليكزومبل 3. غتشبه معايا حتى هنا غادي نطبق نفس القواعد. هذا هو الكومبوزي سي، غادي نطبقوا نفس القواعد. شنو غادي ندير؟ غناخذوا السلسله الرئيسيه اللي فيها اكبر عدد ديال لي جروبمون فونكسيونيل ما عنديش، لا شين برينسيبال اللي فيها اكبر عدد ديال لي زانساتوراسيون، يعني غناخذ السلسله اللي فيها اكبر عدد ديال لي زانساتوراسيون. عندي هاد الطريقه هادي فيها دوبلي وحده، وهادي حتى هي فيها دوبلي وحده، وهادي فيها دوبلي وحده، وهادي فيها جوج ديال لي دوبل. دونك هادي هي الشين برينسيبال، هادي هي اللي فيها اكبر عدد ديال لي زانساتوراسيون. دونك هذا غادي يكون سبستيسيون، هذا غادي يكون سبستيسيون. مزيان. دابا بقى لي الترقيم. لانديس لو بلي با، هانتا لانديس لو بلي با فونكسيون برينسيبال ما عنديش، لانديس لو بلي با لا ليزون مولتيبل ما عنديش. ليزون مولتيبل خاص تكون دوبل و تريبل. لي زانساتوراسيون راه هي اما دوبلي ولا تريبل. اما ملي كدوي على ليزون مولتيبل راه كدوي على دوبل و تريبل، خاص يكون كيتواجدوا عندك جوج. في هذه الحاله راه ما عنديش تريبل، دونك ما نهضرش على ليزون مولتيبل. ليزون دوبل، عندي ليزون دوبل. شنو كتقول هذه القاعده؟ لانديس دو بلي با ودوبل ليزون. ها هي الدوبل ليزون، الا بديت من هنا الدوبل ليزون غتاخذ واحد، وإلا بديت من هاد الجهه الدوبل ليزون غتاخذ جوج. وانا القاعده كتقول لي لانديس دو بلي با ودوبل ليزون، دونك الترقيم غادي يكون من هاد الجهه واحد جوج ثلاثه. دونك هاد السبستيسيون خد ثلاثه ربعه، وهذا خد ربعه خمسه سته. مزيان. دونك الدوبلي خدت واحد وخدت ربعه، ولي سيبستيسيون خدوا ثلاثه وخدوا ربعه. وعطاني دابا الاسم ديال هذا المركب. عندي جوج ديال لي سيبستيسيون هنا اللي هما اش، عندي 4 ميثيل وعندي 3 ايثيل. دونك الا بغيت نعطي الاسم ديال هذا المركب هذا شنو غادي يكون؟ غادي يكون هو اش، هو 3 ديما الحرف اللي سابق في الاوردر الالفابيتيك هو اش كنبدا 3 ايثيل. مزيان. وندير تيري ونكتب 4 ميثيل، الحرف الاول بوحدو اللي كيكون ماجيسكيل. مزيان. هاد الشين برينسيبال شحال فيها من كربون؟ فيها 6 ديال لي كربون. دونك هيكس، تبع معايا هيكس وكندير تيري. الدوبلي شحال خدت واحد وخدت 1.4 ديان. لاحظ عندي جوج ديال لي دوبلي. شنو قلت لك؟ فيما كتكون عندك جوج ديال لي دوبلي شنو كتزيد هنايا؟ ها هي لونيتي ستركتورال شنو كتزيد حداها؟ دونك شنو غادي يتسمى هذا؟ هو 3 ايثيل 4 ميثيل هيكسا 1.4 ديان. متفقين؟ واخا نمشيو دابا ليكزومبل دي. يلا دابا الا بغينا نخدموا هذا المثال هذا شنو خصنا نمشيو نديرو؟ اول حاجه شنو كتقول القاعده؟ خصني ناخذ لا شين برينسيبال اللي فيها اكبر عدد ديال لي جروبمون فونكسيون. هنا ما عنديش الجروبمون فونكسيون دونك ما نهضرش عليهم. من بعد غناخذ لا شين برينسيبال اللي فيها اكبر عدد ديال لي زانساتوراسيون اللي هما الدوبل والتريبل. تبع معايا عندي هادي فيها لي زانساتوراسيون، ولكن شحال فيها؟ انت عندي جوج اختيارات. عندي يا اما ناخذ هادي ولا ناخذ هادي. متفقين؟ دونك في هذه الحاله هاد ديال لي زانساتوراسيون عطاتني جوج اختيارات. عطاتني يا اما ناخذ هذه هي الشين برينسيبال، انت نكوشي على هذه. متفقين؟ ولا ناخذ هذه. متفقين؟ واخا تبع معايا
بالنسبه مادام عطاتني جوج ديال الاختيارات غنمشي للاختيار تاع شنو كيقول لي خذ لا شين برينسيبال اللي فيها اكبر عدد ديال لاطوم ديال الكربون. هذه راه فيها تريبل وفيها دوبل، وتا هذه فيها تريبل وفيها دوبل، متفقين؟ دونك شنو غادي ندير؟ غناخذ الشين اللي فيها اكبر عدد ديال الكربون. هذه شحال فيها من الكربون؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وهذه شحال فيها؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك هذه هي الشين برينسيبال، وهذا غادي يكون جدر، وهذا غادي يكون جدر، وهذا غادي يكون جدر، متفقين؟ واخا تبع معايا هذا بالضبط. هذا راه كيتسمى عنده واحد الاسم ديالو، ديما الرمز اللي كيكون بحال هكا السبستيتيون اللي كيكون على هذا الشكل هذا كيتسمى ايزوبروبيل. ايزوبروبيل ديما كيكون سبستيتيون كيتسمى ايزوبروبيل. واخا تبع معايا دابا هذا الرمز هذا ديما اللي كيكون على هذا الشكل هذا كيتسمى ايزو. كتحسب العدد ديال لي كربون اللي فيه وكتكمل وكتكتب يا اما بروب، ولا في هذا الحاله هذا فيه 3 ديال لي كربون، داكشي علاش كتبنا بروبيل. ها هما الكربون الاول الثاني الثالث، ها هو 1 2 3. داكشي علاش درنا واحد اللي فيه 3 ديال لي كربون كيتسمى بروبيل، دونك كيتسمى ايزوبروبيل. كون كان فيه كثر غادي تبدل لي الاسم ديالو. واخا نعطيكم اكزومبل باش نكون كان عندي هذا المثال هذا. ها انت هو سيبسيتيون من هادشي شحال فيه من كربون؟ ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. هذا كيتسمى ايزو. هذا الرمز اللي داير بحال في هو اللي كيتسمى ايزو. غادي تكتب هنا ايزو، ولكن لاحظ شحال فيه من كربون؟ ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. دونك فيه 4، دونك كيتسمى ايزو بيتيل. متفقين؟ واخا هادوكا كان ديال الكور. دابا نرجعوا لهاد ليكزومبل هذا. قلنا فيه هاد لي سيبستيتيون ديال الشين برينسيبال، وهذا غادي يكونوا دي سيبستيتيون. دابا نمشيو للترقيم. لانديس لو بلي با على فونكسيون، ما عنديش الفونكسيون برينسيبال. دونك لا ليزون ميتيب عندي ليزون ميتيب خاصها تاخذ اصغر انديس. سبه معايا الا بديت الترقيم من هاد الجهه هادي غادي تاخذ 1، والتريبل غادي تاخذ 2. دونك تريبل جا فيها 2 مزيان. الا بديت الترقيم من هاد الجهه 1 2 3 4، دونك جا فيها 4. وانا القاعده شنو كتقول لي؟ خاص ليزون ميتيب تاخذ اصغر انديس. دونك الترقيم غادي يكون من هاد الجهه، يكون هذا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك هذا هو الاسم ديال هذا المركب هذا، ولا هذا هو الترقيم ديال هذا المركب هذا قلنا كيتسمى ايزوبروبيل. دونك عندي هنايا 4 ايزوبروبيل. هذا فيه كربون واحد اللي هو سي اش 3، دونك كيتسمى هذا سي اش 3، هذا سي اش 3. دونك هذا كيتسمى ميثيل. هادي شنو كتسمى؟ هادي راه عندك شين سكوندير هنا، يعني غتخدم بها على شكل بحال الشكل ديال الشين برينسيبال، كتعامل على اساس انها كشين برينسيبال، ولكن كلشي كيسالي بيان. غنوريك الطريقه كيفاش كترقم. اول حاجه الشين سكوندير كتفرض عليك ان الكربون اللي كيكون لي مع الشين برينسيبال ومع الشين سكوندير اللي هي هادي الشين سكوندير ياك، خاص هاد الكربون هذا هو اللي ياخذ اصغر انديس. ديما وليت بدا بين النيميروطاسيون. يعني نجي غندير هنا 1. بقات لي شنو غادي ندير هنايا باش نحدد هاد الشين برينسيبال؟ شنو غادي ندير هنا ولا هاد الشين سكوندير؟ كناخذ اطول سلسله كربونيه حتى هنايا، ولكن كتعامل على اساس انه جروب الكين. هنا شحال عندي من كربون؟ 1 2. وهنا شحال عندي؟ 1 2 3. دونك هذه هي الشين برينسيبال، وهذا غادي يكون سيبستيتيون. متفقين؟ دونك الترقيم غيبقى هنايا 1 2 3. دونك الاسم ديال هاد السيبستيتيون هذا شنو هو؟ 1. ولكن قبل شنو من وراه هنايا 5 ياك. دونك هاد السيبستيتيون كامل هو 5. دونك غادي تجي دير هنا دير 5 ودير تيري وتحل القوس ودير 1. ها هي 5 ودير قوس، ها هو هاد القوس هذا ها هو، ودير 1 ها هو. فين هو السيبستيتيون اللي عندك؟ هو هذا شنو سميتو؟ ميثيل. دونك غنجي غادي ندير هنايا ميثيل، ها هو ميثيل. من بعد شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب هاد الشين سكوندير اللي عندك شحال فيها من كربون؟ فيها 3. شنو هو اللي فيه 3؟ هو البروبان. دونك ولكن في هذه الحاله هي عباره عن شين سكوندير، وشين سكوندير ديما كتسالي بيال، دونك غادي تسمى بروبيل. متفقين؟ يعني ساليتي. هذا شنو كيتسمى؟ هذا شحال عندي هنايا 4. دونك هذا شنو كيتسمى؟ قلنا هو 4 ايزوبروبيل. متفقين؟ وهذا شنو كيتسمى؟ ميثيل. شحال جا فيه؟ 8. دونك 8 ميثيل. مزيان. الشين برينسيبال شحال فيها من كربون؟ فيها 10. دونك غادي تسمى اش؟ غادي تسمى ديك. متفقين؟ تيري الدوبلي شحال جا فيها؟ 6. دونك غادي دير 6 ان ودير تيري وتكتب شحال تريبل شحال خات. ديما في التسميه الدوبل اللاحق ديال الدوبل هو اللي كتكتب الاول، علاش كتكتب اللاحق ديال التريبل؟ تريبل شحال جا فيها؟ 2. دونك غادي دير 2 متفقين؟ واخا دابا نخدم بلاصيص اللي كنخدموا بها باش نعطي الاسم ديال هاد المركبات. دونك غادي ندير النيميروطاسيون ديال لي سيبستيتيون، من بعد كنجي كنحط لونيتي ستركتورال فوندامونتال، من بعد السيفيكس اللي عندي، يعني لي سيفيكس ديال لي فونكسيون برينسيبال اللي عندي.
تبع معايا هنايا شحال ديال لي سيبستيتيو عندي 3. مزيان، هاد 3 هادو الا بغيت نكلا خاصني هنا نكتبهم، الا بغيت نكتبهم خاصني نسبق على حساب الاوردر الالفابيتيك. شكون اللي سابق هنايا؟ تبع معايا، عندي هنايا هذا بادي بام وهذا بادي بام، دونك حتى لحد الان هذا وهذا فحال، وهذا باش بادي باي، و اي راه سابقه ام في الاوردر الفابيتيك، دونك هذا هو اللي غادي يكون الاول في التسميه، دونك غادي يكون هو 4 ونكتب الحرف الاول ماجيسكيل 4. ايزو بروبيل وندير تيري ونكتب عاوتاني هذا بادي بميتيل وهذا بميتيل، ولكن لاحظ ام هادي دونك هادي كامله ميتيل حتى هادي ميتيل. حد الان كيتشابهوا هذا، ولكن هذا قدامه ليسباس وهذا قدام واحد الفونكسيون اخر، واحد السيبستيسيون اخر، دونك ليسباس هو اللي كيكون سابق، يعني هو اللي غادي يتسبق ديما ملي تلقى لك واحد الجذر جوج ديال الجذور كيتشابهوا، واحد الجذر لاصق فيه شين سكوندير اخرى، يعني لاصق فيه واحد سيبستيسيون اخر، وهذا ما لاصق فيه والو، هذاك اللي هما متشابهين بحال في هذه الحاله. هذا 200 هنا، هذا قدامه اسباس وهذا قدامه سيبستيسيون، هذا اللي عنده ليسباس هو اللي كيتسبق، متفقين؟ كيكون عنده هو اللي كيكون سابق في الاوردر الالفابيتيك، عاد باش كيتبعوا هذا ليسباس كيسبق. دونك هنا غادي نكتب 8 200 وندير تيري ونكتب هذا اش هو 5 تيري عامل 1 200 بروبيل 200 بروبيل ونسد القوس، متفقين؟ وعاد غنكتب الشين برينسيبال ديالي اللي هي ديك وندير تيري 6 ان تيري 2 ين. دونك هذا هو الاسم ديال هذا المركب اللي هو الديك. دابا ندوزو لمركب اخر.